بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 14. تدريبات على الشدة والسكون. مروا مروا مروا. ربي ربي ربي. مدة مدة مدة. حقت حقت حقت. خفت خفت خفت. تبت تبت تبت. تخلت تخلت تخلت. قدمت قدمت قدمت. والصبح والصبح والصبح. والشمس والشمس والشمس. والشفع والشفع والشفع. بالصبر بالصبر بالصبر. والصيف والصيف والصيف. والليل والليل والليل. والتين والزيتون والتين والزيتون والتين والزيتون. سجيل سجيل سجيل. سجين سجين سجين. منفكين منفكين منفكين. فإن الجنة فإن الجنة فإن الجنة. لحب الخير لحب الخير لحب الخير. إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت. ما الطارق النجم الثاقب ما الطارق النجم الثاقب ما الطارق النجم الثاقب. من شر الوسواس الخناس
من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس